لا شك قرار منع استيراد المجمد واجزاء الفروج اللي طلع كان نتيجه غرق الاسواق وخساره المربي، لانه المنتج اللي دخل هو ارخص من تكلفتنا كمنتجين. اسباب تعود كان في موجود كان المنصه والاعلاف الغاليه. اليوم نحن اذا بدنا نوازي تسعيره الفروج المنتجه، الى الان المربين عم يخسروا دون التكلفه. يعني البيع اليوم المستهلك عم يقول المنتجات غاليه، هي بيعها باقل من التكلفه. نحن طالبنا الحكومه باعفاء مدخلات الانتاج لمده سنتين من الجمارك لكي يتمكن ان يكون الانتاج موازي للجميع. بعد التحرير مباشره، بعد اخراج المنصه صار في طمانينه للمربي. نحن عندنا 13460 متجنه، كان 40% شغاله قبل التحرير. بعد التحرير صار وصلت الطاقه ل 70%. صار في انتاج وفير بالسوق. اليوم هذا الانتاج كمان غالي على المستهلك. يعني نحن عم نطالب مدخلات الانتاج تكون رخيصه حتى يتمكن جميع الاخوه المواطنين من تناول هذا اللحم.